السلام عليكم ورحمة الله، كيف الحال؟ اليوم في معنا نيسان التيما موديل 2020. السيارة هي فيها مشكلة، عم تقطع السيارة. نجي نشوف نشغل السيارة. إذا صوته واضح ولا لا بالفيديو. بدي واضح. المهم السيارة قاعدة تقطع، ولكن ما أدري إذا واضحة. شوفوا الجهاز شو عم يساوي، باين. المهم نجي نفحص السيارة. هاي وهي معشقة طبعا. شايفين الجهاز كيف عم برج؟ حطه في العين تخف الرجة، ولكن باقي فيه. عندنا الكود انترنال كنترول موديل فيول انجكتور، ففي مشكلة مع الفيول انجكتور، ولكن اللي واضح كأنه واحد يلي فيه مشكلة. بس هاي النيسان باللايف داتا ما فيها مسفير عشان نحدد مين ولا شي، فجاي على بالي بدخل نشوف بالاو بي دي 2 هل المود 6 مثلا بينفعنا بشي ولا شي. اوتو سكان. اوكي، مود 6. نيسان اكزوز غاز اكزوز كاتاليست هذا مسفر. زيرو كاونت داتا، هنا زيرو زيرو. شوفوا شباب، مسفر سندر 4 هو اللي جالس يعد شكله، فمعناها البخاخ الرابع ممكن فيه مشكلة او كمبيوتر الماكينة. فمنروح هلا على الوايرنج دياجرام تبعها ونشوف كيف كهربة البخاخات. طبعا هدول البخاخات دايركت انجكتر. ومنشوف كمان نقرا عن الكود هذا شو بيعطينا، ونتابع الفيديو. الآن شباب هذا الوايرنج دياجرام تبعها. هذا الانجكتر رقم 4، جاي خط اللو تبعه هذا هو، وخط الهاي 1 و4 رقم 1. فالآن أنا برأيي نروح نشوف الواحد مع البن 6 اللي هو الانجكتر الرابع، ونشوف الواحد مع مين؟ مع 8 اللي هو البخاخ الأول. فالآن نروح نشوف الريزيستن هنا عند الكمبيوتر الماكينة، هل في توصيل لعند البخاخ فرضا أو يكون اوبن سيركت أو شيء. فنحاول نشوف البخاخ الرابع والبخاخ الأول ونقارن بينهم، ونشوف الخطوة اللي بعدها اللي هل حنفك الثلاجة نروح عند البخاخ ولا شو نعمل. الآن شباب هذا هو الكونكتر. عندنا الخط 1 و6 هو البخاخ الرابع، و8 اللي هو هذا الأخضر هو البخاخ الأول. فالآن نحط بن على البن الأول وعلى البن السادس.
نجي هنا نحط الملتيمتر على الأوم ونحط على الاثنين، ما في أي قراءة. فنرجع هلا نحط على البن الأول والثامن، 1 2 3 1 2 3. هذا الثامن. نشوف المقاومة اللي هنا في ريدينج، في ريزيستن. هاي الريزيستن تبع البخاخ، معناها البخاخ الرابع اما انه في قطع او انه يكون البخاخ فيه مشكلة. فالان رح نفك الثلاجة ونشيك الكونتينيوتي من هون لهون ونفحص البخاخ الرابع ونتابع الفيديو. بس نفك الثلاجة ونكمل تصوير. الان شباب فكينا الثلاجة، جينا هنا عند البخاخ الرابع، سحبت الفيشة لقيتها هيك. فالآن بركب هاي الفيشة نشوفها ليش طالعة من مكانها. خلينا نشوف. ايوه هاي الفيشة القفل تبعها صاير فيه مشكلة. انه هون في قفل ولكنها ما عم تقفل. ما عم يقفل هذا. بس انا برأيي نركب هلا هذا الفيش ونرجع نفحص من عند هاي الفيشة نشوف المقاومة جات ولا لا. خلونا نفحصها هلا. اعطيني الملتيمتر والدبوسة. امسك هذا الجوال. مثل ما تشوفوا شباب جات الفي ريزيستين. معناها مشكلتنا كلها انه طالع الفيش من مكانه. فالان بظبط هذا الفيش، بحاول انه ركب له مثلا شيء لحتى يكون ماسك مزبوط، ونرجع نطبق الثلاجة ونطبق كل شيء ونجرب السيارة. الان شباب ركبنا الثلاجة وركبنا البخاخ. نجي نشغل لحتى نشوف السيارة. ما شاء الله فرقت كتير. نجي نعشاه. وين كان الكمبيوتر هذا عم ينط نط. الآن نرجع ندخل على السيارة. ما نعرف الكود هلا حيروح ولا لازم نمسحه. السيارة دعستها كمان صارت تمام. ريد كود. صار هذا باست، وهذا الكرنت تبع اللوس كوميونيكيشن ويز اكتف جراي شوتر. هذا مالنا فيه. نمسح العطل. ايرس كود. يس
اوكي ريد كود ما عاد موجود. نروح ندخل على الاو بي دي نشوف اذا لسه في شي ولا خلص في ثقة بيناتنا. يعني هي السيارة ولا ممكن يكون في الثقة ما في. خلينا نشوف. بس السيارة ما شاء الله يعني وين الار بي ام كيف كان. الباب هذا كان عم يرقص راس. نيسان ساندر ستريت ومسفر. هاي 61 خلاص هذا بالهيستوري اكيد. ولكن السيارة ما شاء الله الار بي ام 100%. ما عاد فيها تقطيع والكود ما عاد رجع. اذا عجبكم الفيديو شباب يا ليت تشتركوا بالقناة، واللي عنده اي استفسار ممكن يخليه في التعليقات. وشكرا لمشاهدتك الفيديو.